تلميذ يطعن أستاذته بخنجر في الظهر داخل متوسطة بباتنات. لا تنسى الإعجاب والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. اهتزت اليوم الأربعاء متوسطة عمار السعيد ببلدية تاكسيلاند بولاية باتنات على وقع حادثة مأساوية تعرضت لها أستاذة اللغة العربية على يد تلميذ يدرس عندها، وقام التلميذ بغرس خنجر في ظهرها وسط ساحة المؤسسة ليتم نقلها في وضعية صحية صعبة إلى المستشفى، أين لا تزال خاضعة للعلاج، في وقت تم فيه فتح تحقيق أمني لمعرفة ملابسات الحادثة التي قالت مصالح محلية أن التلميذ اعتدى على الأستاذة بعد طردها له بسبب مشاكله المتكررة.